نحن يحظر علينا أن نبكي، لأننا إذا بكينا ينهار الناس. أنا عرضت عليه إنه يعني أنت ليس لك عندها شيء، فقط هي طلعت بتطالب بحقها، صوت عالي، يعني الصحفي الملتزم اللي هو بيحمي القضية بيعبر عنها بأمانة. وبالتالي أنا بقول لك إنه يعني اتركها وخذني. بالي بلاس، قناة فلسطين الرقمية.